يسعد لي أوقاتكم جميعا. بالبداية أنا بدي أشكركم لاهتمامكم بالمتابعة، والحقيقة هذا المباشر هو فرصة لألي حتى أشرح فكرتي عن مشروعي الجديد أو من مشروعي الجديد. وأنا رح أحاول ما أطول كتير بالشرح، لكن رح أعطي فكرة كافية. وطبعا بآخر المباشر ممكن نترك مجال لنحكي سوا، وبعتقد في كتار بيهمهم الموضوع مثل ما وصلني، واللي بيتلخص بالفكرة اللي راح أقدمها هلا. أول شيء يمكن الأفضل أعرف عن نفسي ولو باختصار، لأن أكيد في كتار من الموجودين وعم يحضروا ما بيعرفوني شخصيا، يمكن كمان مسامعين عني. أنا اسمي جول خازن، سوري من مدينة حلب، مقيم بهولندا من حوالي 5 سنوات. اهتماماتي العملية بشكل عام هي اهتمامات فنية. أنا بعزف على آلة الأورج وبغني، وسابقا كنت مصور فوتوغراف، وهون بشتغل بعقد ثابت بمطعم اسمه مطعم لا بلاس، لكن باعتبار هلأ سكر فانتقلت ليومبو أو جامبو سوبر ماركت، لأن لا بلاس هو تابع ليومبو. ما بدي فوت كتير بالتفاصيل، بس نبذة سريعة. اهتماماتي الحياتية الحقيقة هي الإنسان والفكر الإنساني، ومن هالمنطلق كانت بدايات نشاطي بهولندا بهالمجال. الحقيقة أنا عملت كتير نشاطات فنية وإنسانية تطوعية بهولندا. بلشت بوقت ما كنت بالكامب، واستمرت أثناء تواجدي بهولندا على مر الوقت خلال 5 سنوات، لكن كمان ما رح فوت بكل التفاصيل حتى ما يكون المباشر كتير طويل وممل. باختصار رح أحكي عن آخر نشاط يلي هو بعتبره أنا أهم نشاط وأكثر نشاط لقى تقبل من الناس واهتموا فيه الناس، واللي بيتعلق بتأسيسي لقناة الإدارة على اليوتيوب. سميتها قناة الإدارة لأني بعتبر أنه الإدارة هي الكلمة الأساسية بحياة أي إنسان. بتبدأ من إدارته لحياته وأهدافه وشخصيته، إصلاح ذاته، وبتستمر بإدارته لعمله الخاص، باختيار نوع عمله، بظروف عمله، وكمان إدارته لأشخاص آخرين ممكن يكونوا موظفين بيشتغلوا معه هو مسؤول عنهم إذا كان عنده شركة أو مؤسسة، ممكن يكونوا أفراد بعائلته إذا كان هو مسؤول عن العائلة إلى آخره. وما ننسى كمان أنه في أشخاص عم تدير مجتمعات كبيرة مثل رؤساء حكومات ورؤساء بلديات وأصحاب مسؤولية. هدول كمان كلمة الإدارة مهمة بالنسبة لهم. إذا الإدارة هي كلمة شاملة، وأنا بعتبر أنها كتير مهمة ومناسبة وبتعبر عن محتوى قناتي الجديدة اللي أنا أسستها. قناة الإدارة أو The Management بالإنجليزي هي قناة على اليوتيوب، وبتدعمها هيدي الصفحة يلي عم بث منها المباشر أنا هلأ على الفيس بذات الاسم. بهالقناة أنا عم أعمل مبدئيا برنامجين أساسيين، وفي بذهني كمان أفكار تانية لقدام، لكن بالوقت الحاضر بس هالبرنامجين، لأنه القناة ما إلها كتير زمان أنا عاملها. أول برنامج بالقناة اسمه قصص المغتربين. بهذا البرنامج أنا بستضيف أشخاص عرب موجودين بأوروبا، عرب بشكل عام طبعا، لكن بركز أكثر على السوريين باعتباري أنا سوري، وبختار هدول الأشخاص من ضمن شريحتين أساسيتين. طبعا بختارهم مش ضروري أنا بس نقيهم، ممكن هن يتواصلوا معي، لكن أنا بتعامل مع شريحتين أساسيتين من الأشخاص. الشريحة الأولى وهي اللي قدرت ضمن فترة وجودها إذا صح التعبير بالاغتراب أو بالغربة تحقق إنجاز عملي أو حياتي أو إنساني، قدرت تتطور بمجال ما وتحقق شيء من أهدافها ومن رغباتها بالبلد اللي هي فيها. وطبعا أنا بضوي على هذا الموضوع، بضوي على هدول الناس، على إنجازاتهم،
حتى يكونوا قدوة، أو بالأحرى لأنهم هن القدوة حتى نقدر نقتدي فيهم ونتعلم منهم، ونشوف إنجازاتهم وخبراتهم. وبشكل أكبر الناس اللي عم تصل لأوروبا خصوصي بالفترة الأخيرة ويلي بيحتاجوا يعرفوا خبرات يلي سبقوهم. طبعا في كتير ناس عم تعمل برامج بهذا المجال، لكن ما شفت ولا برنامج بيناقش أو بيضوي على الأشخاص بحد ذاتهم ومشاريعهم بشكل مفصل مثل ما أنا عم بعمل. الشريحة الثانية هي الشريحة يلي عم تحاول تحقق أهدافها، عندها أهداف وعندها طموحات وعندها خطة عمل أو شيء من هالنوع، لكن عندها عوائق معينة أو مشاكل كبيرة وبتحتاج للمساعدة. يمكن في ناس عم بتنافسها، يمكن في مشاكل من ناحية اللغة، يمكن في عقبات بالبلدية، يمكن بالتمويل، بشكل عام في عقبات ومشاكل، فهم القوانين وهالأمور. نحن بنحاول كمان نضوي على هدول الناس ونوصل صوتهم لكل واحد بيحب يسمع صوتهم، نعرف عنهم ونوصل صوتهم. البرنامج الثاني هو بعنوان قضايا. برنامج قضايا من خلاله أنا بطرح قضايا إنسانية بتمس العرب وأحوالهم وبتمس الإنسان بشكل عام، مثل موضوع المرأة، مثل موضوع الطفل، مثل الحقوق الإنسانية، مثل الحريات، مثل المشاكل الاجتماعية، آثار الحروب على الإنسان، وإلى ما هنالك من أمور. مبدئيا أنا بلشت كمان بهذا البرنامج من فترة بسيطة. القناة الحقيقة عمرها، قناة الإدارة عمرها بالضبط شهر ونص يعني أو أكثر كم يوم. أول فيديو كان ترويجي للبرنامج ونشرته بتاريخ 18/9/2020، يعني قريب الشهر وشوي. القناة قدرت بهالفترة تحقق تقدم ملحوظ بيبين عندي أنا على اليوتيوب. الناس اهتمت بالمحتوى لأنه فعلا هو محتوى بيهم الكل، بيهم الناس اللي موجودة برا بالبلاد الأوروبية حتى تستفيد من بعضها، وبيهم الناس الموجودة ببلادنا كمان حتى تشوف أهلها أولادها وشو عم يعملوا هون ومين عم ينجح وكيف وشو العقبات وشو الخبرات وكل شيء. طبعا هدف المحتوى هذا وهدف البرامج هاي أو القناة بشكل عام هو الخدمة بالدرجة الأولى، وإيصال الناس ببعضها والمعلومات، توسيع مستوى المعرفة بالمعلومات، وكمان التثقيف. هون لازم أقول أنا أنه هيدي القناة، قناة الإدارة، هي جهد شخصي بحت، لأنه تعرضت لكتير أسئلة وصار في حكي. هيدي القناة مش تابعة لأي جهة أبدا، لا جهة حكومية ولا مؤسسة خاصة ولا منظمة معينة، لا دينية ولا سياسية ولا اجتماعية. وهيدي القناة ما في حدا بيمولها، أنا الوحيد يلي مسؤول عنها، وهي جهد شخصي أنا قمت فيه، قلت مثل ما قلت بالبداية، بهدف الخدمة، بهدف تثقيف الناس بمستوى أعلى بقدر الممكن. يعني كل شيء بتشوفوه من مقابلات بالقناة، من تصوير، أمور فنية، مونتاج، ترجمة، كله يعني أنا شخصيا عم أقوم فيه بنفسي لحالي ضمن إمكانيات طبعا محدودة، مش كتير واسعة، لكن ماشي الحال، عم بقدر أقوم بالمطلوب. وطبعا هيدي الفيديوهات كلها أنا عم أقوم بترجمتها ل5 لغات بالدرجة الأولى، أو بالبداية بترجمها للغة الإنجليزية، من بعد ما أنشر الفيديو، أي فيديو أو أي مقابلة أو أي فيديو بخصوص القضايا أو شيء، بترجم للإنجليزي، بعدين للهولندي والألماني والفرنسي والتركي، بالإضافة أنه هي ناطقة بالعربي، فبتوصل لشريحة أكبر كتير من الناس. ليش هال5 لغات؟ لأنه الإنجليزي هو لغة عامة
بتصور وين ما كان ممكن يقروها ويستفيدوا منها. والهولندي لغة البلد اللي أنا موجود فيها، ولازم أنا كمان استهدف الهولنديين لحتى يعرفوا شو عم نعمل. كمان الألمانية هي بلد مجاور ألمانيا، وفي كتير تداخل بين هولندا وألمانيا بالثقافة وبالاجتماع. فبهم أنه كمان الجمهور الألماني بالإضافة إلى أنه هي دولة ضخمة جدا، مهم أنه كمان الألمان ياخدوا فكرة شو العرب عم يعملوا. وفرنسا نفس الهدف مثل ألمانيا كمان، وفيها جالية عربية كبيرة. والتركية لأنه في نسبة أتراك كتير مهمة موجودة بهولندا، كمان أنا بيهمني يعرفوا الجالية العربية شو عم تعمل. الحقيقة واحد من أهداف القناة الأساسي هو كمان محاولة تقديم صورة خليني أقول حلوة للأوروبيين وللغرب، صورة عن العرب، صورة عن الشخص السوري، صورة عن الشخص العربي تكون شوي جميلة وناصعة، وتغطي على الصورة المشوهة يلي عم بيقدموها بعض فئات من الناس. محاولة حتى يكون المواطن العربي هون صورته واضحة وحلوة. لازم هون استغل هيدي الفرصة. أنا مثل ما قلت إنه كل المجهود وكل شيء أنا عم بعمله لحالي، لكن هلأ من جديد انضمت لي صديقة غالية جدا، وكانت معي بأمور تانية بالسابق، لكن هلأ انضمت معي بقناة الإدارة، وهي عم بتقوم بمجال أو بمهمة ترجمة النصوص. شالت عني مسؤولية ترجمة النصوص للإنجليزي أو ترجمة الحلقات للإنجليزي. كنت بالبداية أنا كنت عم ترجم، لكن هي ساعدتني بهالموضوع، شالته عني، وهذا طبعا وفر لي مساحة كتير واسعة من الوقت. أنا كتير بدي أشكرك رحاب درويش. هي الشخص اللي عم بيساعدني، أنا بشكرك رحاب. وطبعا هذا النشاط عم تعمله بالإضافة لتنقيح اللغة العربية للنصوص اللي أنا عم ببعث لها إياها بدون أي مقابل، وهذا شيء أنا بقدره كتير. وطبعا اللي عم بيحضر الفيديوهات رح يلمس نتائج هذا الشغل أكيد، خصوصي بالفيديوهات القادمة. كمان صديقة تانية تعرفت عليها من فترة مش بعيدة، كمان عرضت مساعدتها واهتمت كتير بالمحتوى، وأنا التقيتها وحكينا أنا وياها، وهي عم بتساعد بالإعداد وعم بتساند بأي وسيلة ممكنة ضمن ظروف وقتها أكيد، وكمان بدون أي مقابل. صديقة عليا الشعشاع، أنا كمان بشكرك على اهتمامك وعلى وقفتك هالوقفة التطوعية بالمساعدة. ولازم كمان ما أنسى أشكر الأخت والصديقة فادية الريم، يلي كان في بيناتنا تواصل من فترة بسيطة، وكمان شافت أنه هذا المحتوى مهم كتير ولازم يندعم ولازم يوصل لأكبر شريحة من الناس. هو بيعبر عن هم الإنساني وحبت تدعمه وتسانده، وهي طبعا واحدة من الأشخاص المهمين يلي رح نعمل معهم لقاء قريبا، لأن عندها تجارب كتيرة بالغربة ممكن تفيدنا كلنا. وحتى ما أطول أكتر رح أكتفي بهذا الشرح، وأطلب منكم لو حسيتوا أنه هالمحتوى بيهمكم وحابين تعرفوا شو عم يعملوا المغتربين بأوروبا، نجاحاتهم، أوجاعهم، خبراتهم، مشاكلهم، تفوقاتهم، إنجازاتهم بشكل عام، وخاصة الأشخاص اللي وصلوا لهون بالسنوات الأخيرة ب5 سنين المرقوا أو 6 سنين المرقوا، وقدروا يعملوا إنجازات ملحوظة وكونوا علامة فارقة بأوروبا بشكل عام وبهولندا بشكل خاص. فيكن يعني تساعدوا بهذا الموضوع بأنكم تدعموا القناة على اليوتيوب وعلى الصفحة على الفيسبوك. واللي حابب يعرف كيف، الموضوع بسيط جدا، ممكن تفوتوا على القناة من أي فيديو منشور على الصفحة هون، تعملوا اشتراك بالعربي أو سبسكرايب بالإنجليزي، وممكن تحضروا المقابلات والفيديوهات وتعلقوا برأيكم، تحطوا ملاحظاتكم، لأنه أنا كمان بستفيد منكم، بستفيد من آرائكم، بستفيد من ملاحظاتكم، بهتم بتعليقاتكم، وأكيد رح أقرأ كل شيء، ما رح أهمل ولا شيء، ورح تابع وراجع كل اللي بتقوله. وكمان ممكن تشاركوا هالفيديوهات
الفيديوهات اللي بتحبوها وبتعجبكم ممكن تشاركوها على صفحاتكم أو بالمجموعات المختلفة. وأكيد ممكن تعملوا لايك لصفحة الإدارة هون على الفيسبوك. كمان هذا الشيء بيساهم بانتشار الصفحة أكثر وأكثر. الحقيقة دعمكم ومساندتكم هي بتساعدني كتير لحتى وصل القناة وصوت المشاركين فيها لأكبر شريحة من الناس المهتمة، وهالشي حتما له أثر إيجابي كبير على كل الناس. بتمنى ما أكون طولت كتير عليكم، وأنا هلأ رح أحاول أعطي شوية وقت حتى نحكي سوا لو كنتوا حابين تحكوا، وشوف إذا في تعليقات من أي حدا أو سؤال، وبتواصل معكم حتما فورا. عم حاول اقرا التعليقات هلا معكم، فتحت على التعليقات. فادي الريم شكرا لك، شكرا لحضورك ووجودك. خلود يسعد لي مساكي. شذا تميم كمان نحن على الموعد بكره، وانت رح تكوني خلينا نخبر الكل هلا انك انت رح تكوني ضيفه ببرنامج قصص المغتربين، وانت انا واثق انك رح تكوني ضيفه جدا مميزه. انا بعرفك بالشخصي، بعرفك من حوالي 4 سنين كانوا 5 سنين. انت شخص مجتهد جدا وقدر يثبت وجوده ويكون نقطة مهمة وبارزة بهولندا. بكرة رح نحكي ونشوف شو رح نعمل. ليلي يسعد لي مساكي، شكرا على التحية. مرسي خلود على دعواتك، شكرا فادي على دعواتك. إذا حدا حابب بعد الكلام اللي سمعتوه أو الشرح اللي شرحته، أنا ما حبيت طول كتير، حبيت بس أعطي موجز عام عن الموضوع. ممكن إذا حدا حابب يسأل أي سؤال أنا نسيت إني أعبر أو أشرح عنه، وأنا هلأ معكم هالفرصة يعني ممكن جاوب. وإذا حدا عنده كمان ملاحظة بحب يقول لي إياها أو فكرة بحب يعرضها كمان ممكن نناقشها هلأ، وصار في ناس عم تحضر وعم تشوفنا. يعني إذا ردنا نقول شيء إضافي ممكن نقول إنه الإنسان هو الاهتمام الأول بالحياة. هذا إيماني على الأقل، أو هذه طريقة تفكيري. والإنسان بيستحق أنه نضوي عليه. لو نطلع على بلاد تانية، الحلو بالموضوع أنه هون بهولندا الإنسان له قيمة ومعتبر ومصان، بالرغم من بعض الأمور اللي موجودة بكل مطرح، لكن هون بكتير أفضل وضع الإنسان بشكل عام. أنا ما عم أقول أنه من خلال هذه القناة بدي ألغي الحروب وبدي أحسن مستوى الإنسان العالمي وبدي أطور يعني هيدي أمور كبيرة كتير وبتتعلق بالسياسات الدولية، بتتعلق بالحكام كل اللي عم أقوله أنه هذه القناة هي فرصة حتى نتساعد كلنا كناس، حتى نعمل من حالنا أشخاص أحسن. يعني أنا أول واحد بشتغل بالدرجة الأولى على حالي قبل ما أشتغل على حدا تاني، ونحن بحاجة لنكون حد بعضنا كلنا، خاصة كعرب ببلاد اللي جديدة علينا اللي عم نحاول نكون حالنا فيها. في حدا عم يسأل إنه إذا في صعوبة بالتواصل مع القادمين الجدد. خلود، صعوبة بالتواصل مع القادمين الحقيقة يعني لا، ما في صعوبة، بس يمكن في صعوبة بإني ألاقيهم يلي الناس لازم نضوي عليهم ولازم نفرجي الآخرين عليهم. عم لاقي صعوبة بإني ألاقيهم، في يمكن سوء بالتسويق، لكن لما عم لاقيهم عم بتواصل أنا شخصيا معهم دغري. وما بخبي عليكي خلود، الحقيقة في عالم كتير عم بتشجع وعم تنبسط من الاتصال، يعني مثل مقابلتي مع حسام الراوي، مثل مقابلتي مع مجد دغمش اللي بحب أقول إنه كانت كتير مميزة
وهن أشخاص إيجابيين جدا وتحمسوا كتير للموضوع وساعدوني يعني لحتى وصل صوتهم وهيك. لكن في ناس ما بدي أذكر أسمائهم، في أشخاص أنا اتصلت فيهم هن كمان عاملين شيء بهولندا، نقطة علامة فارقة بهولندا. في ناس استحوا، في ناس تحسسوا، في ناس خافوا، يمكن ما بعرف، في ناس عندهم موقف سلبي من اللاجئين او من العرب لانه تعرضوا لمواقف مش منيحة من طرفهم، فاخذين موقف انه هن ما بدهم يطلعوا على الاعلام، ما بدهم يحكوا معهم. انا بفهم، بقدر، مع اني انا ما بوافق على هذا الرأي وهذا الانطباع، لكن كل انسان حر. ما في صعوبة بخلود ابدا، في صعوبة بإني ألاقيهم الحقيقة. وما تنسي كمان أنت شخص لازم كمان نعمل لقاء حتى الناس يتعرفوا على شغلك وعلى مطبخك أنت من استحوا صح. خليني أشوف كمان سؤال إذا في شيء. ربا شكرا لمرورك، أهلا فيكي، كلك ذوق. أخ ربيع، أعطيك فكرة عن موقع الإدارة. ما كتير فهمت شو قصدك بالضبط، شو قصدك موقع الإدارة؟ موقع الإدارة هو اليوتيوب والفيسبوك، هو على التواصل، على قنوات التواصل يعني. هو قناة على اليوتيوب بقدم من خلال الحلقات، وهو صفحة على الفيسبوك. إذا قصدك موقع كمركز، ما في إلا مركز. أنا كل الحلقات عم بعملها واللقاءات كلها عم بعملها عندي بالبيت. شو ممكن تستفيد منه، من الموقع قصدك، من قناة الإدارة؟ شو ممكن تستفيد؟ ممكن تستفيد بأنك تعرف الناس اللي أجوا لأوروبا شو عملوا وشو أنجزوا وشو ممكن يقدموا لك لحتى تكون مثلهم أنت أو غيرك. طبعا مش القصد أنت بالضبط، أي شخص عم يحضر ممكن يستفيد بأنه يشوف خبرات الآخرين، تجاربهم، ويجرب يعني يستعملها أو يمارسها بحياته الخاصة لحتى ينجح مثل ما هن نجحوا. وممكن كمان تطلع على الناس اللي عندها عوائق ومشاكل وما عم تعرف تتجاوزها، بأنك تقدم له نصيحة أو مساعدة، أو يمكن الموضوع بيكون بإيدك. هيدي هي الفائدة يلي بتحصل عليها، وهيدي الشغلة اللي ممكن تقدمها. يعني الهدف من القناة خي ربيع تواصل كل العرب، وبشكل خاص برجع بركز السوريين، تواصلهم مع بعضهم، تعرفهم ببعضهم، يفيدوا بعضهم بالمعلومة، يفيدوا بعضهم بالرأي، يساعدوا بعضهم إذا أمكن بأي موضوع. ما بعرف يعني، في كتير أمور ممكن تستفيد منها، ممكن تقدمها. أنا بدي أتمنى من الجميع، كل الناس اللي معنا اللي عم يحضرونا، يعني لو في حدا بحس حاله إنه هو بتنطبق عليه شروط الشريحتين يلي أنا طرحتهم بهذا المباشر، بتمنى هو يتواصل معي. إذا أنا ما بعرفه يتواصل معي ويقول لي أنا في ناس تواصلوا معي طبعا، كذا شخص، لكن كمان اللي ما تواصل بحب عنده رغبة يتواصل معي. أنا مستعد أني نعمل أنا وياه لقاء ونضوي على فترة تواجده بهولندا وإنجازاته، أو إذا عنده مشكلة وما عم يعرف يتصرف فيها وبده مساعدة كمان بنضوي عليها وبنوصلها للناس. مثل ما قلت إنه هذه الفيديوهات أو المقابلات اللي أنا عم بعملها هي مترجمة ل5 لغات، يعني أكيد بتصل لناس بيقروها من أصحاب البلد، وممكن يحاولوا، ممكن يساعدوا أو شيء، ما بعرف. يعني التعاون هو اللي بيساعد. صحيح خي ربيع. حسام الراوي كانت حلقته كنت الحقيقة كل الحلقات اللي عملتها كان فيها فايدة، وفيها نوعا ما شيء مختلف عن الثاني. حسام الراوي كانت حلقته ممتعة جدا ومهضومة، هو حسام شخص مهضوم. وأنا حبيت الحقيقة حلقة مجد شخص مكافح وشاطر كتير وقدر ينجز إنجازات عالية بوقت قصير الحقيقة. وحلقة زهور المصري كمان شخص مكافح وشخص عم يثبت وجوده وعم يعمل كتير اشياء حلوة بهولندا. انا كتير انبسطت بالحلقة معه،
واستفدت من المعلومات اللي قدمتها. ما بنسى حلقة باسل كردي الشخص اللي يعني ما بعرف الموقف اللي تعرض له كان موقف صعب كتير بخسارة مطعمه بأردنينا. حاولنا نقدر نساعد ونعمل شيء. هلأ من جديد أنا ما بعرف شو التفاصيل اللي صار، لكن بتمنى يكون صوته وصل وفي شيء نتائج، بتمنى يا رب. جوال منورة، يسعد لي مساكي يا رب، ميرسي. شكرا يا شذا، شكرا، الله يخليكي. شكرا حنان. ست سميرة يسعد لي مساكي، شكرا. شكرا أخي مؤيد، أنت كلك ذوق ومتابع باستمرار وداعم باستمرار. أنا بشكرك على تمنياتك وعلى كل دعمك. صحيح جويل، فعلا أنا الحلقات كتير تمتعت فيها واستمتعت يعني مع الأشخاص اللي كانوا هون، وانبسطنا كتير بالحديث، وكانوا مكسب لألي وصداقات جديدة أنا بعرفها. في ناس أنا كنت بعرفهم من قبل وما كان في تواصل مثل زهور، كانت فرصة لحتى نتواصل. وفي ناس أنا ما كنت بعرفهم وقدرت أتعرف عليهم مثل مجد. يعني بالنسبة لي هي في مكسب كبير، علاقات جديدة مع الناس، وأنا بعتبر كل إنسان هو مكسب، كل علاقة هي مكسب. بتمنى إذا في حدا حابب يعطي فكرة أو يعطي ملاحظة، كمان أنا بستفيد من أفكاركم وملاحظاتكم بتطور من وراها. يعني عم حاول حط لايكات لكل اللي جاوبت عليهم لحتى ما انسى حدا. صحيح خلود، كل الضيوف كانوا خفاف الظل، هذا حقيقي، هذا حقيقي فعلا. كلهم كانوا مهضومين، وكلهم أضافوا للبرنامج نكهة ظريفة، وأضافوا لي لألي كمان. صحيح خلود، فكرتك حلوة كتير وفكرت فيها الحقيقة، ما جديدة. بس بتعرفي شو يعني، مثل ما قلت لك، أنا عم بستقبل الأشخاص أو عم بعمل هالمقابلات كلها عندي بالبيت، وأنا بيتي مو هالقد كبير، ومساحة القعدة عبارة عن صوفة ما بتتحمل عدد كبير. يعني يمكن بتتحمل 3 أشخاص، ما بعرف، بس أكثر من هيك بيصير صعب كتير. يعني لازم يكون في تجهيزات أفضل ومساحة أفضل وكذا، لذلك عم بكتفي بشخص واحد بالوقت الحاضر. لكن طبعا الفكرة كتير حلوة وببالي. أخي مؤيد، هذا المباشر هو الأول، هو هدفه مثل ما شرحت، نعرف الناس على قناة الإدارة، نشرح عنها وشو هدفها وليش عملناها وشو الغاية منها، وكمان لأطلب الدعم منكم كلكم، المساندة. كيف بتساندوني؟ بإنكم تدعموا القناة، وبإنكم تدلوني على الأشخاص اللي نحن بنقدر نطرح أمورهم ونحكي عنها. وهذا الموضوع أنا بعدين أنا بتكفل فيه كله. يعني هون بتكونوا أنتم عملتوا اللي عليكم ومشكورين. هذا كان هدف هذا المباشر. هلا في فكرة ما بعرف إذا بتحبها أو بيحبوها الناس، لسه ما طرحتها، هي إنه أعمل مباشر دوري مثلا كل 15 يوم أو كل شهر أو كل جمعة، ما بعرف، نحكي فيه سوا كلنا عن قضية ما. يعني في قضايا كتير ممكن نحكي فيها مثلا، وعم بتصير هون مشاكل. واحدة من القضايا طرحها أو حكى عنها صديقنا مجد دغموش، هي مشكلة الطلاق. ف يعني مثلا ممكن نعمل مباشر نتناقش سوا عن مشكلة الطلاق، ناخذ الآراء ونناقش الآراء بفكر مفتوح وبمنطق. مثلا في مواضيع كتير. موضوع الأخير اللي صار هو الإساءة للرسول، هذا موضوع كمان قابل للنقاش، ونحكي فيه ونشوف ليش هيك صار، وشو كيف ممكن نحكي فيه، أو بأي طريقة ممكن نتفاعل معه. عم بيصير كتير اشياء، ناس عم تتفاعل معه بشكل
متطرف أو خلينا نقول يميني كتير، وناس ما عم بيهم الموضوع نهائيا. الحقيقة لا هيك صح ولا هيك صح، يعني هذا موضوع بالنتيجة هو إساءة، هو إساءة. الإساءة إساءة لأي حدا، فكيف لما بتكون إساءة لشخص معتبر من عدد ضخم من الناس؟ يعني هذا إساءة. فيعني في أمور، قصدي أنا بدي أقول في أمور أساسية وحقيقية ممكن نطرحها بشكل مباشر. ما بعرف إذا بتوافقوا على، قولوا لي بالتعليقات إذا بيعجبكم هذا الموضوع، فينا نعمله، يعني ما في مشكلة، نتناقش سوا. صحيح ليلي، صحيح كلامك. كلياتنا أشخاص جداد، وكلياتنا عنا اهتمامات، وكلياتنا عم نحاول نشق طريقنا، وكلياتنا أو أغلبنا لنا فترة بسيطة هون، ما لنا بضعة سنوات، وبدنا مين يساعدنا، وبدنا مين يدلنا ويعرفنا. واحدة من الأشياء المفيدة هي المعلومات اللي بنحصل عليها من الناس الآخرين، وهذا الشيء اللي أنا عم حاول وصله وأربط الناس ببعضها. شكرا خلود. المشروع هو هدفه مثل ما قلتي، ومثل ما سبق وقلت أنا، هو هدفه خدمة الناس، خدمة الناس، وبالنتيجة لما بتخدمي الناس أنت بتنبسطي أكثر شخص. أنا هذا بحكي عن تجربة لأني مجربه. طيب أنا بتمنى منكم كلكم تزوروا القناة. ممكن تفوتوا على القناة من أي فيديو، من هاي الصفحة في كذا فيديو أنا ناشرون بالقناة، فيكم تفوتوا عليها. أو اللي ما عم يعرف كيف بده يفوت، ممكن يحط بس على اليوتيوب يكتب جو الخازن بالإنجليزي أو بالعربي، ما بتفرق. بتطلع القناة، بتطلع قناتي الفنية الخاصة بالموسيقى، بتطلع قناة الإدارة. ممكن يفوت على قناة الإدارة ويحضر المقابلات إذا ما حضر قبل أو ما أخذ فكرة، يفوت ويحضر ويعطينا رأيه ويكتب تعليق على كل فيديو، يقول أنا رأيي كذا كذا، هذا الموضوع أنا عجبني، هذا الموضوع ما حبيته، هذا الموضوع ممكن نتطور فيه ونتوسع فيه. وهون كمان إذا حدا بيشوف إنه نحن حلو نعمل مباشر دوري، أنا حاضر ما عندي أي مشكلة، مستعد إني أفضي فترة معينة ونشتغل على هذا الموضوع. ساعدوني بإنكم تحكوا، قولوا رأيكم، احكوا ملاحظاتكم، ما تهتموا شو نوع الملاحظة. إذا في شيء غلط قولوا لي، في هون شيء غلط، في هون شيء ما منيح. إذا في شيء منيح كمان قولوا لي هذا منيح، كمل واعمل. يعني كلامكم هو مو بس بيدعم، هو بيساعد كمان يعني ليتطور الشخص. وأنا ماني كامل، مثلكم كمان عم حاول اشتغل واعمل. كتير انبسطت اني قدرت احكي معكم بشكل مباشر مع الكل. ومرة تانية انا بدي اشكر كل اللي حضروا المباشر، لبوا الدعوة، وإن شاء الله بنكون على موعد قريبا بمرة تانية، وبيكون عنا مواضيع تانية أو أمور متطورة أكثر نحكي فيها. شكرا لمحبتكم، شكرا لدعمكم، وبشوفكم على خير.